بيبسي؟ هاي ماي كبير. كبير. جاي نجيب ثلاث. اثنين؟ بدون بارد؟ واحد بيبسي بيبسي. طيب بارد ولا؟ نو عادي عادي. لا والله يوم تتكلم في مصاري تغيير تبعكم. خلاص. والله كتصير والله على رفاية الجور ده सच है बस में रिबा काटा था واحد ماي ولا بيبسي؟ هاي ماي كبير. كبير. جاي نجيب ثلاث. اثنين؟ بدون بارد؟ واحد بيبسي بيبسي. طيب بارد ولا؟ نو عادي عادي. لا والله يوم تتكلم في مصاري